محبين قناة طريق فانز، مرحبا بكم. حكيم زياش النجم الاول للمنتخب المغربي. بزاف ديال المغاربة ما عارفينش باللي حكيم زياش كان في اللائحة الاولية ديال المنتخب الهولندي اللي خوض كاس العالم بالبرازيل تحت قيادة المدرب المخضرم فان خال، لكن من حسن حظنا انه تم الاستبعاد ديالو من اللائحة النهائية. وفي اول اجتماع ديال زياش مع بادو الزاكي فاختار حبيب القلب المغرب، اختيار ديال المغرب اللي فتح عليه الويلات من الصحافة الهولندية واساطير الكره الهولندية كفان كال باستن. قال بالحرف: حكيم زياش غبي بالاختيار ديالو غير المفهوم للمنتخب المغربي. هادشي علاش كيستاهل كل الدعم عندنا كمغاربه، وبالنسبة لنا كجماهير متتبعه فحكيم زياش هو النجم الاول للمنتخب المغربي. وهذا الفيديو درته تحت الحملة التشويهيه للنجم الكبير حكيم زياش. والى اللقاء، الى الملتقى ان شاء الله. محبين قناة طريق فانز، مرحبا بكم. حكيم زياش النجم الاول للمنتخب.